خلونا نكون صريحين، أي حديث عن المرأة اليوم أشبه بالمشي في حق الألغام. المرأة للمرأة. كل كلمة ممكن تفهم غلط، وكل شيء له جانب من الصحة وجانب من الخطأ، ليس لشيء، لكن لأن كل واحدة واقعها وظروفها واحتياجاتها تختلف عن الأخرى. ممكن حتى هذا الكلام الآن أثار حفيظتك أو استفزك بشكل أو بآخر. قد فكرت ليش صرنا نتوتر عند أي موضوع أو منشور يتكلم عن المرأة بدل ما نحتفي فيها، أو على الأقل نحسها موضوع مثل غيره؟ لنعد خطوة إلى الوراء، لا للهروب بل للفهم. كانت هناك تسعف الجرحى وتداوي المرضى وتشارك بكل ما تستطيع فعله، ليس لأنها استثنائية وبطلة العصر، بل لأنها امرأة آمنت بدورها. ببساطة كانت جزءا من مشهد متوقع لها في مجتمع يعرف فيه كل دوره. هنا الصحابية أم عطية تداوي المرضى، وهنا عائشة رضي الله عنها تذهب من مكان إلى آخر تسقي الجرحى، وأم سليم بيدها الخنجر لتدافع عن نفسها متى ما احتاجت. ما حد قال لهم مكانك المطبخ، ولا حتى سألوا ايش جابك هنا، لأن الكل كان يعرف أنهم رجالا ونساء شركاء في البناء. طيب إيش اللي تغير؟ ليش صارت المرأة موضوع دفاع بدلاً من التقدير؟ هل المشكلة في الشريعة؟ أم أننا مكبلون بقوانين وقواعد مفروض أن المرأة تمشي عليها؟ لنعد للوراء أكثر قليلاً. في حضارتنا الإسلامية تأسست منظومة حقوق عادلة متكاملة للمرأة مع الرجل، تضمن لكلا الطرفين حقوقهم، فهي مشتركة معه في الأحكام والمعاملات ما عدا ما يتناسب مع طبيعة كل منهم، لكن الأجر واحد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فمن القرن الأول للهجرة تمتعت المرأة المسلمة بحقوقها في التعليم والميراث والمشاركة المجتمعية والإدارة المالية، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما النساء شقائق الرجال، أي مثيلات لهم. فإذا عدنا للقرن الأول ومشينا في شوارع المدينة حتى حجرات أمهات المؤمنين، لرأينا عائشة رضي الله عنها بينها وبين طلاب العلم ستار تجلس من وراء تعلم المسلمين حديث نبيهم وشؤون دينهم، ويقصدها طلاب العلم من أنحاء العالم الإسلامي. وهكذا كانت الراوية في علم الحديث عمرة بنت عبد الرحمن، وسيدة النساء عائشة بنت طلحة، والنبيلة عصمة الدين صاحبة المدرسة الخاتونية، متميزات في مجالاتهم. ولعل هذه أسماء تسمعها للمرة الأولى، لكنهم شخصيات ساهموا في صناعة التاريخ. طيب وين الخلل إذن؟ كيف صرنا نسمع عكس ما نعرفه عن حقوق المرأة ومكانتها في الإسلام؟ إذا تأملنا حولنا اليوم نجد تأثير العادات والتقاليد في قصص نسمعها من جداتنا وممكن أمهاتنا عن أكل الميراث أو إرغام على الزواج أو الضرب المبرح بحجة التأديب أو حتى المنع من التعليم. عادات غلفت بهكذا وجدنا آباءنا. والمشكلة الأكبر حين تغلف هذه التهم تحت تعاليم الدين وتشوه معاني النصوص الشرعية. لكن إذا عشنا في المجتمع الإسلامي وقتها لرأينا المسلمات في قمة التصالح مع ذواتهم وقمة الصراحة والوضوح والقوة، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يعجب بقوتهم ويجيب عنهم ويعلمهم. فلما تخاصمت أمهات المؤمنين ثم دافعت عائشة عن نفسها أمام زينب بنت جحش رضي الله عنهما، تبسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال معجبا: إنها ابنة أبي بكر، فهي وأبوها يشتركان في القوة والعقل. ولما طلبت النساء أن يحدد لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خاصا بهم لتعلم أمور الدين دون الرجال، طلب منهم تحديد أي يوم يردنه، وخصهم بمجلس في بيت إحدى الصحابيات موفرا لهم حق التعليم. وبينما وصمت المرأة بالكنس والتنظيف وكأنها مهمتها الوحيدة في الكون، كان أبو بكر وعمر في خلافة كل منهما يكنسان ويطوان لعجوز لا تستطيع أن تقوم بنفسها. لم يرسل أحدهما زوجته بحجة أن هذا عمل للنساء، بل كان يتنافسان في أجر الآخرة. ثم جاء الإعلام، وكثير من محتواه يرسم للمرأة صورتين: ضحية تنتظر الإنقاذ أو سطحية بلا قيمة. ومع هذا التكرار صارت بعض النساء تصدق هذه الصور وتشكك في قيمة نفسها حتى لو نجحت أو أثرت في مجتمعها. الباحثة نهوند القادري أثرها هذا الموضوع، واستنتجت في بحث لها أن الصورة السلبية للمرأة على الشاشات تؤدي إلى زيادة العنف عليها في أرض الواقع، بسبب أنها تظهر بصورة نمطية تستغل آلامها وتعرضها كأداة للإثارة. توظفتي؟ كم راتبك؟ بنتي بالمنصب الفلاني، وبنت عمي تشتغل بالمكان العلاني، وانت قاعدة كذا وراضية؟ هذه الأسئلة خلت قيمة الإنسان تقاس بكم يملك، وأثرت على نظرتنا لأنفسنا وللعالم من حولنا. في استبيان عالمي من وورد فاليوز كشف نتيجة صادمة: 74% من المشاركين يرون أن المال هو مقياس النجاح الأول، بينما فقط 26% منهم يعتقدون أن الأخلاق أو المعرفة أو العلاقات أهم من المال. والمقلق أكثر أن 65% من الشباب يشعرون بضغط مستمر لتحقيق إنجاز مادي حتى يقبلوا اجتماعيا. النجاح بالنسبة لكم عبارة عن إيه؟ واحد قال لي أنا النجاح بالنسبة لي أن أنا أحقق ميزانيتي. طيب أنت ميزانيتك كام؟ قال لي 25 مليون دولار. طب لو حصلت ما حققتهمش يحصل إيه؟ قال لي كنت عايز جدا. فده حقق نجاحه في إيه؟ بالفلوس. بينما تعلمنا الحضارة الإسلامية أن آسيا امرأة فرعون صارت قدوة للنساء والرجال، ليس بالقصور التي امتلكتها بل بثباتها وقوة إيمانها. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت: رب ابني لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
الإنجاز المادي مهم، لكننا نسينا أن هناك منجزات لا تكتب في السيرة الذاتية: صلاح أبناء، خدمة مجتمع، أثر يبقى، وإن أكرمكم عند الله أتقاكم. والصراحة أننا في عصر يسمى بعصر الإهانة، فمع وسائل التواصل الاجتماعي كل كلمة صارت قضية وتثير حساسية طائفة من المجتمع. فحتى لو قلتي أبي أقعد بالبيت صار لازم لها تبرير، وكلمة عقبالك ممكن تثير الحساسية. ما يحتاج نسأل عن السبب، لأن صرنا نرى العالم بعدسة مكبرة تفسر كل حرف. وقبل ما نقول شيء، هذا لا يعني أن المرأة ليست قضية مستحقة بالطبع، لكنه ممكن يشير إلى أن التعرض المستمر إلى بعض الخطابات المتطرفة قد يجعلنا نشعر في دواخلنا بنقص غير موجود في الواقع، ونفسر تفاعلاتنا مع العالم على أساسه. فالقضية ما كانت يوما في المرأة نفسها، بل في التشويش الذي شوه صورتها، في العادات التي تسللت باسم الدين، وفي صورة صاغها لنا الإعلام حتى كدنا ننسى الأصل. لكننا نملك الخيار أن نخلع العدسات المشوهة ونرجع للبدايات الواضحة ونقرأ النصوص بعيون منصفة، أن نعود إلى الفهم الذي فهمته أم عطية حين حملت عدتها إلى ساحة المعركة، ونسدل الستار الذي وضعته عائشة قبل أن يدخل عليها طلاب العلم، ونستثمر في علومنا وأموالنا كما فعلت عمرة وعصمة الدين، أن نسمع القصص من أفواه بطلاتها لا من ضجيج المتفرجين. فالمرأة ليست قضية تحتاج من يدافع عنها، وإذا عرفت كما هي ما احتاجت لمن ينصفها، لأنها ببساطة كانت وما زالت دائما هناك، حاضرة، مؤثرة وفاعلة.